बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु ला यमूतु, या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु, लहुल अस्माउल हुस्ना, युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्ज़, व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या अल्लाहु या रहमानु या रहीम। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन शर्रि मा खलक़। हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बदनी, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी समई, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बसरी। ला इलाहा इल्ला अंता, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्रि वल फ़क़्र, व अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र। ला इलाहा इल्ला अंता, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि, यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम, वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, व हुवल अलियुल अज़ीम। या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु ला यमूतु, या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंता, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु, लहुल अस्माउल हुस्ना, युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्ज़, व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
يا الله يا رحمن يا رحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم،
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله
رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا
هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. جزاك الله خير.